بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني المشاهدين، أخواتي المشاهدات، بناء على طلب بعض الإخوة حابين يعرفوا بعض الوصفات اللي بتساعد في علاج السعال والبلغم عند الأطفال. قبل ما أبدأ في عرض وصفات سهلة منزلية موجودة في البيت، بنقول إن السعال في معظم الأحيان عند الأطفال يرافق بمخاط أو بلغم، وهذا بيدل على وجود عدوى توجد في الرئتين. في له بعض الأسباب، السعال له بعض الأسباب: نزلات البرد، الحساسية، المواد المهيجة. قد يتأثر الطفل بالتدخين من والده، أيضا الغبار ووبر الحيوانات الأليفة والأبخرة الكيميائية. طيب، إن شاء الله هتكلم يعني على بعض الوصفات المنزلية السهلة والمضمونة بإذن الله. أول طريقة هي مغلي البطاطا. مغلي البطاطا، طيب كيف هذه الطريقة أخواتي في الله؟ تغسل كمية من البطاطا جيدا، لاحظي معي، اغسل البطاطا بشكل جيد، ثم تقطع بقشرها وتغلى في الماء لمدة ربع ساعة على نار هادئة. يعني أنت يمكن حتى الآن مستغربة من هذه الوصفة، لكن هذه وصفة فعالة. طيب، بعد ذلك يصفى المغلى، الماء اللي احنا غليناه بدنا ناخده ونصفيه، وبعدين بنحليه بالعسل الأسود اللي هو عسل القصب. يعني الجرعة اللي بده يتناولها الطفل كوب دافئ بعد كل أكلة. تمام؟ طيب، في عندي عصير، أيضا عصير مفيد، هو عصير الجزر. هذا العصير يفيد في تنقية الصدر وإزالة المخاط. بنقول يغسل الجزر جيدا ثم يفرم، يعني بتفرميه على الخلاط ويخفف بالماء، هاي الخلطة يعني. وبعدين يمكن تحليته بعسل النحل أو السكر حسب الحاجة. الجرعة اللي بده يتناولها الطفل كوب 3 مرات يوميا. طيب، وصفة تانية أخواتي في الله هي وصفة مغلي الجوافة أو مغلي أوراق الجوافة. وهذه الوصفة مفيدة في علاج حالات البرد والسعال والنزلات الشعبية. وفي الغالب يعني في بعض الصيدليات يباع شراب من أوراق الجوافة، لكنه يمكن تحضيره في المنزل. بيكون تحضيره كالآتي: تؤخذ الأوراق ثم تغسل جيدا وتغلى في الماء ثم تصفى، ويشرب منها الطفل الجرعة كالتالي: كوب واحد على الريق بشكل يومي، يعني يوميا كوب واحد على الريق. طيب، وصفة رابعة وأخيرة معنا في هذا الفيديو: شراب منقوع الريحان. هذا الشراب مفيد في طرد البلغم وتوسيع الشعب الهوائية. كيف بينعمل الشراب؟ تنقع قطع الأوراق والأغصان الزهرية المجففة، يعني الريحان سواء الورق والأغصان بده يكون مجفف. هتنقع الأخت في الماء بمعدل ملعقتين لكل كوب من الماء. إذا بدها تعمل كوب واحد تحط عليه ملعقتين من هذه الأوراق والأغصان المجففة، ويترك المنقوع فترة كافية ثم يصفى ويشرب. ممكن تسخنه في هذه المرحلة الأخت إذا عايزة، ويمكن أيضا تحليته بالعسل. الجرعة اللي بده يتناولها الطفل ملعقتان على فترات طوال اليوم. هذه الوصفات أخواتي في الله اللي أنا اتكلمت فيها إن شاء الله تكون واضحة. الوصفة الأولى مغلي البطاطا، الثانية عصير الجزر، الثالثة مغلي أوراق الجوافة، الرابعة شراب منقوع الريحان. إن شاء الله تكون واضحة لحضراتكم.
اشتركوا في قناتي على اليوتيوب، واضغطوا على زر لايك، واضغطوا على زر الجرس عشان كل الفيديوهات الجديدة توصل لكم. وأيضا شاركوا الفيديو على الواتساب مع أصدقائكم.